أقدر أقول لكم you are the most disciplined people I ever saw in Egypt in the last 10 years. بقول ناس أقول لهم stand up and stretch yourself, stretch it in the exact time وقعدتوا مكانكم. أي نعم لسه الهمهمة طبعا لازم ده عادة مصرية مش هقدر أشيلها، ولكن بجد والله I was astonished. كنتوا لا they are different. والله ما بجاملكم you are different. زي ما قلت لكم انا كنت لسه في امريكا لسه راجع. I didn't prepare this lecture. الشباب اللي قاعد قدامي دول وشروق هم اللي حضروا المحاضره وبعتوها لي امبارح الساعه 10 بالليل. انا قعدت خلصت عيان الساعه 12 قعدت قريتها وظبطت فيها حاجات بسيطه قوي من الساعه 2 لغايه الساعه 3. ف I thank you so much. اللون الاحمر اختاروا بلاد مش عارف ايه. I'll be talking to you about introduction to clinical research. التور لسه مش هنتكلم، لسه ما سكناش بقى ونقول how to write scientific paper وستادي ديزاين والسامبلنج والحاجات دي. يوسف احبطنا خلاص كتير يوسف جدا. هحبطكم شويه اكتر بالفاكتس about Egypt. What's the scientific method? What we aimed when we started this ARC and my personal experience with research. بعد الفاكتس المعضلة. أنا في بوينتر معايا ثانية واحدة. ده الوطن العربي قدامكم ودول الناس اللي أخدوا نوبل برايز في الميديسن. وده أهم حاجة على فكرة. الميديسن والفيزيكس والحاجات دي. This is the most important. أي حاجة تانية يعني طبعا مهمة ولكن this is the most important. شايفين كم واحد من مصر أخدوا في الميديسن والساينس؟ ولا حاجة. مفيش حد للأسف. الكارثة الثانية ليترسي. احنا فين؟ نسبة عالية جدا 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 في الأمية. One of the main things we are facing in this country. How much do we pay for research? التعليم. شايفين احنا فين؟ شايفين اللون بتاعنا؟ هتلاقوا اليمن والسعودية بيدفعوا أكتر مننا في التعليم. حاجة محبطة للدخل الناتج القومي. إذا إحنا عندنا مشكلة. We are really facing a problem in science وفي البحث العلمي وفي الريلابيلتي. ممكن تعمل بحث وتقول كل حاجة بس it's unreliable. مش هندخل في السياسة ولا هنتكلم في السياسة، بس أنا لسه راجع من أمريكا. كنت مقابل بروفيسور روبرت شنايدر. روبرت هو الأسوشيت دين أوف NYU نيويورك يونيفرسيتي. أول ما دخلت يا فريندز أنا فترة عاملين شغل مع بعض. We have publications together that we can augment our names and you'll find that we are publishing together وعندنا research work مع بعض. أول حاجة محمد discovered treatment for AIDS and hepatitis. كل واحد يقول did you see they invited treatment for hepatitis up to أنا قلت له واو that's enough. ايه المشكلة في ايه؟ ان شاء الله اخترعت اعظم حاجة في الدنيا ما ينفعش.
you have to follow scientific way, scientific method. وهم عملوا كده ليه؟ احنا مش بنتبعهم، ولكن حصلت لخبطه كتير جدا في بدايه هذا القرن الماضي من beginning of this century لغايه ما ابتدوا يحطوا رولز بتمشي بحاجه اسمها عملت الساينس بتاعك، في حاجه اسمها كلينيكال ترايلز، في حاجه اسمها فيز 1، في حاجه اسمها فيز 2 و خلاص انت ماشي الطريق عارف من القاهره لاسكندريه. ما اقدرش اجي اقول لك على فكره انا اخترعت لكم حاجه تقدر تاخدك من القاهره لاسكندريه عن طريق القطب الشمالي باي كورس في 1 2 3 4 امشي فيهم طلع لي حاجه بس كده. يبقى I have to have a systemic steps that guide you through addressing your research problem, a method of approaching any problem you might possibly face. أول حاجة تبقى scientific. إحنا مثلا لقينا في correlation في البريست كانسر والهيومن سايتوميجالو فيروس. شوية evidence كده وميد an observation. لقينا signaling pathway في لخبطة كده بيرتبط بالفيروس. إيه ده؟ واحنا ممكن نعمل بريك ثرو؟ واحنا ممكن نربط one of the causes of progression of the tumor is human cytomegalovirus, breast cancer. عملنا hypothesis وعملنا examination للhypothesis. كنا تيم عبارة عن ناس في أمريكا وإحنا هنا. I was honored إن أنا one of those. ومعايا تيم ولاد كلية العلوم جامعة القاهرة وقعدنا قالوا احنا هنبص على الكانسر سيلز. هيكل الدكتور محمد وانت بتعمل العمليه هناخد حته من التيوب. اوكي. خدنا بيه ابروفال وكل حاجه وابتدينا نشتغل على نبص على سايتوميجالو فيروس جوه التيومر سيلز. قلت لهم بس ايه رايكم لو عملنا حاجه كمان اكتر افيد؟ هنبص على على الكانسر على الفيروس هنبص على الفيروس في الكانسر في التيومر وفي النورمال تيشو اوف ذا سيم بيشنت. لو لقيناه في التيومر ما لقيناهوش في النورمال تيشو واو بس بريك ثرو. لكن لو لقينا في الاثنين ممكن نبتدي نفكر بطريقه ثانيه. بس فعلا لقيناه في التيومر وما لقيناهوش خالص في النورمال تيشو. ابتدينا نقارن ما بين تو types of breast cancer, inflammatory breast cancer and not inflammatory breast cancer. احنا عملنا hypothesis, ابتدينا analyze the results, عملنا conclusion and we published in PLOS-ONE and this was published last year. And you can find it وأطلع signaling pathway. يبقى هو ده طريقة التكليف. 1 2 3 4. أنا ما طلعتش مرة واحدة وقلت سايتوميجالو فيروس ده مرتبط بالبريست كانسر و لا. We follow the scientific way of thinking. بوسطن إن شاء الله من 23 ل 26 أبريل عازمين 10 علماء على مستوى العالم كله اللي ليهم publications على السايتوميجالو فيروس علشان عايزين يقولوا بداية زي ما ربطنا الكانسر سيرفكس بالهيومن بابيلوما فيروس to start correlation ما بين breast cancer and cytomegalovirus and our group will be represented there على مستوى العالم كله. So we made an observation. والبني آدم بطبيعته loves to wonder. هو ده الساينس. لو احنا ماشيين كلنا كده في قطيع لا it's wondering. You love to wonder. يا ترى انا لو عملت كذا حتى وانتوا صغيرين وانت بتحاول وتلاقي الطفل الشقي اللي بينفر ده هو اللي بيبقى سمارتر. Ask question, formulate problem statement. Know what you don't know. Know what you don't know. You are a different generation. انتوا ما ينفعش يضحك عليكم بسهوله. انا ابني عنده 7 سنين. مامته بتقول له حاجه. لا ماما I will Google it. 7 سنين بيقول لها I will Google it.
فازاي بقى اجي اقول لكم احنا I will do it. فانتوا you are different. Ask a question, formulate your problem, وهاو to address it. How to address this؟ مشكلة هبتدي اشوف specific disease مثلا. اقدر اعمل ايه to stop this disease؟ هل مثلا drug Y ده يقدر يفرق معايا؟ في حالتنا احنا دلوقتي what I'm thinking about and this is not a secret فده احنا لقينا السايتوميجالو فيروس ورابطات السيجنالينج باث واي بتاع الان اف كابا بي اللي هو مشهور وفعلا مربوط بالانفلاماتوري بريست كانسر اكتر من البريست كانسر العادي. الانفلاماتوري بريست كانسر تايب اوف بريست كانسر فيري اجريسيف. ايه ده؟ هو انا لو اديت انتي فايروس هيقدر يفرق مع البروجريشن اوف ذا تيومر اوف ذا تيومر؟ هي كل مشكله الكانسر عامه هي ايه؟ مش ان هو كانسر، مشكله في السبريد. وانا لو عملت كده هقدر اعمل بريك ثرو ان بريست كانسر. هو ده اللي احنا بنفكر فيه حاليا. لكن مش هاجي بكره الصبح والاقي عيانه عندها اي بي سي عليها انتي فايروس، لا، ده لازم ابتدي الاول بالسيل لاين واشوف الافكت بتاع السيل لاين واشوف المايجريشن. بعد ما اخلص على السيل لاين ابتدي اخش على الانيمالز واشوف الرات ولا الماوس واللي هو النوك داون ماوس، وابتدي بعد ما اشوف ده ابتدي يبقى داخل في فيس 2. بعد كده ابتدي اشوف بقى هل اقدر اعمله على الهيومن، يبقى انا ماشي ان السيستم. Practical problem. A major harm that ordinary people try to avoid. كل حاجة ولكن في بقى الريسيرش بروبلم. دي الفكرة الأقوى، دي اللي انتوا المفروض موجودين عشان تفكروا فيها. Gap of knowledge. لا تتخيلوا كلمة gap of knowledge دي is a very big issue. هي دي الكور بتاعنا، the gap of knowledge. ودايما وربنا بيحدنا على العلم والتفكير وان احنا نغير ونعمر في الارض. احنا موجودين هنا عشان نعمر في الارض. This gap of knowledge, it's your job. ان احنا نقدر نوصل بالجاب اوف نولج دي ونقدر نوصل ليها. هناك كل واحد اقابله يفتكروا ايه الحاجه اللي شغله دماغهم. بيت ناس في ميموري وناس في كولومبيا يونيفرستي وستاتن ايلاند يونيفرستي وان واي يو. الطياره بتاعت ماليزيا. Are you kidding me؟ الطياره راحت فين؟ يعني انا وانا في اي حته بالبتاع ده دي كانوا كده. انا لو دخلت على النت دلوقتي وانا كونكتد دي كانوا كده. فيقول لك طياره بالطول والعرض ده مش قادرين they cannot locate it. therefore في مشكله، في حاجه غلط. يبقى ازاي نقدر نتجنب حاجه زي كده؟ استجابه خالص. The scientist is not a person who gives the right answer. الإجابة سهلة لكن دايما when to ask the right question. هو ده الفرق. when to ask the right question. جيت سؤال في دماغك حلو قوي وعايز له إجابة. مش بكرة الصبح أقول أنا بقى هبتدي أعمل ريسيرش. هو يشوف الناس اللي قبليك عملت إيه. هل فكرت في السؤال ده؟ جايز يا أخي لما تبتدي تدور في الليكشر تعمل سيرش تلاقي إجابة بدل ما تقعد تتعب نفسك وتخترع العجلة من جديد. We're not going to reinvent the wheel. خلاص العجلة تم اختراعها. يبقى أنا أول حاجة بقى بعد ما فكرت في السؤال وابتديت أبتدي أشوف الليترشر ريفيو بيعمل إيه. الناس وصلت لغاية في الحتة دي وصلت لغاية فين؟ هل كان في سأل حد السؤال ده قبل كده ولا لا؟ ولما أروح أدور ما اروحش اقعد قدام التلفزيون واسمع فلان وهو بيتكلم، لا ما ينفعش. او وجهه نظري انا فلان الفلاني كذا، انا اسف. These are not sources. Be reliable sources for information. Journal articles, textbook, pieces, conference proceedings, academic database, encyclopedia not the Wikipedia. وخد بالك جدا وانت بتعمل سيرش على النت انت هتاخد معلومات كتير. طبعا حاجه زي البابميد، حاجه زي الميدلاين، الحاجات دي اكستريملي ريلايبل وتقدر تعتمد عليها. والبابليكيشن دي طالعه منين وجايه منين.
وكل بابليكيشن وفي هل هو اوبن اكسس ولا مش اوبن اكسس جورنال، في بعض الاوبن اكسس جورنال they are unreliable مع احترامي الشديد. You have to learn that information is only as valuable as its source. It's very important source. مين اللي قال الكلام ده؟ يفرق قوي الكلام ده طالع من فلان ولا طالع من الحته الفلانيه. For example لما هاجي وابص واشوف بحث منشور وطالع، انا هقول لكم طالع من هارفارد يونيفرستي وبحث طالع من اكس بدون يسأل اي حد. هيك هتعتمد الكلام ده جاي من هارفارد ولا جاي من جامعه معرفش ايه في مدينه ايه في الدوله الفلانيه. إذن the source is very important when you are doing your research and your search. ليه؟ طب ليه اقعد اتعب نفسي؟ put it into context. شوف الناس فكرت ازاي وعملت ايه. لسه مش هقعد بقى اخترع في العجله واشوف واكمل على الناس building على اللي هم عملوه. وتشوف المشكله بتاعتك من several angles. We don't miss an important detail. والكلام ده حصل مع كذا جروب احنا شغالين مع بعض. اقول لهم الاول فاكر شوفوا ايه اللي طلع، ايه اللي اتكتب، عملنا ايه. في جروب دلوقتي شغال على التروما، يوسف شغالين مع ميموريال اسمه كاتبنج اند دي ار دوينج جريت جوب، وكانوا يعني عملوا مشكله للطلبه بتوع ميموريال ان هم عاملين بروجرس اكتر بكتير جدا من الناس هناك، يعني احنا وي ار ميكينج كومباريتيف ستادي. فنقدر نبني على هذه الاسس عشان ما تقعدش تتعب وتعمل، وكل ما تبعت البيبر بتاعتك يقول لك على فكره انت كل اللي انت عملته ده ما احنا عارفينه من زمان و it was published before آلاف المرات، انت ما ضفتش جديد. بتضايق جدا احيانا لما يجي حد لما تكبروا شويه وانتوا بتسجلوا بقى رساله الماجستير والدكتوراه يقول لك يا ابني البحث ده اتعمل قبل كده. هو مش لازم يكون اعمل كوبي بيست، ما هو اتعمل 3 4 مرات 20 مره، خلاص انا مش هخترع حاجه جديده. ولكن لازم يبقى فيه فكره. بمعنى as a surgeon قتل بحثا في عمليات الموربيد اوبيستي مثلا سليب استاك، ان انا اشيل جزء من المعده علشان العيانه تخس. ما اجيش بقى اقول اشوف هو السليب جاستريكتومي بتخسس ولا لا. خلاص يا دكتور محمد اثبتناها 1000 مره، انا هاخد 100 عيانه اعمل لها سليب واشوف العيانين دول هيخسوا ولا لا. لا مش كده. الفرق بقى ان انا هعمل سليب جاستريكتومي و20 عيانه هسيبهم بسليب و20 عيانه تانية هركب لهم باند على السليب دي بحيث ان انا اعمل ريستريكتيف اكتر. سو I'm making change. هو ده الفرق، وهو ده اللي مطلوب منكم ان كنتوا تبتدوا how to make a change. وفي نفس الوقت انا مش هعمل كوبي بيست من الانترنت. Plagiarism is very important to avoid. ما ينفعش ان كنتوا تقروا اخد الكتاب كده واروح كلكم بتعملوا كده للاسف copy and paste. You have to avoid this. انتوا بقى اللي بتبتدوا تغيروا، هتلاقوا كل البيسز اللي مكتوبه عندنا وكل الايسي اللي مكتوب هو بيعمل لا، ما ينفعش انك تعمل copy and paste. وطبعا لو عملت copy and paste لازم تكتب اسم الشخص اللي انت اخدت منه، ولكن you have to do paraphrasing، وبرضه في نفس الوقت لازم ترجع هذا الفرق للشخص اللي انت you referred from. كل الريسيرش بيقوم على الهايبوثيسيس. It's very important. الهايبوثيسيس هو الكور بتاعك. انت مفترض ايه؟ انت عرفت المشكله فكرت فيها، طب ايه بقى الهايبوثيسيس بتاعك؟ هي دي هتمشي ازاي؟ هو البريست كانسر بيتاثر بعدد الليمف نودز اللي افكتد ولا لا؟ طب ده انا لو لقيت 4 أو 5 ليمف نودز فيها اكسترا نودال اكستنشن in comparison to breast. This is the hypothesis. A prediction of the possible results that you expect to find at the end of your research. ولازم تبقى تستمر تقدر تقيسها، ممكن تبقى صح او غلط. هو كله قائم على الهايبوثيسيس بتاعك. It's very important.
انت بتفكر فيه. هو انا لو اديت انتي فايرال العيان الميتاز بتاعها هيقل ولا مش هيقل؟ هو هيأثر على البروجريشن ولا مش هيأثر؟ هو ليه الفلوس هتبقى افكتد ولا لا؟ This is how you are going to think. وكل الجروبس اللي قدامي كل جروب مع الثاني بيفكر في التوبيك بس what is our hypothesis. في ولاد مثلا شغالين على الديلي ان تروما ان انشالز يونيفرسيتي. what's your hypothesis؟ قبل ما اشتغلوا قالوا ان احنا عندنا ديلي جامد جدا ومشاكل 1 2 3. مش شرط ان الهايبوثيسيس بتاعي ان انا اثبته في الاخر، ولكن انا عندي هايبوثيسيس ادور حواليه. No great discovery was ever made without the bold this. لازم يبقى عندك تفكير كده bold يخليك تقدر to reach a great discovery. خلاص انت عملت كل حاجه، ابتدي بقى شوف هتشتغل ازاي. هتحط الاكسبيرمنت بتاعك ازاي؟ هتابروتش ازاي؟ مش هجيب جهاز وامشي واعمل كده. You have to decide right. انا مش بتريق على حد، ولكن كل حاجه وليها scientific way of thinking. اعمل ديزاين، الميثودولوجي بتاعك تبقى clear, cut clear, and you start your work. Very important. واوعى تعتقد انك انت هتحط البلاننج بتاعك وبعد كده الاناليسيس والديزاين. You are kidding. This is not research. You must end like that. لو انت مشيت كده صدقوني مش هتنجح. لكن لو انتهيت كده بكل اللخبطه اللي حواليك دي you will reach something. عمرك ما هتمشي بطريقه تلاقي الدنيا this smooth. لازم الدنيا تعكعك وهنا مش عارفين، احنا مش عارفين نشوف العيانين، مش عارفين ناخد العيان، ده العيان ده وقع، ده معرفش ايه، ده مدينا كذا. لازم يبقى فيه كل ما تحصل pitfalls، ولازم تبقى حاطط البيتفولز بتاعتك. لما تشوف البيتفولز بتاعتك تقدر تتغلب على هذه البيتفولز. Highly organized research is guaranteed to produce nothing new. You have to make all the mistakes you expect. Data collection is very important. احنا ما بنهرجش. It's extremely important. How you are going to collect your data, how are you going to do it, how to do your pay, العدد بالظبط وقتها هتعمل على ايه, and how to analyze it. Measure what can be measured and make measurable what cannot be measured. دلوقتي بيعملوا حاجه انك انت بتعمل انترفيو مع بيشنت وهي عماله تتكلم، هتميجر ازاي كلامها ده؟ بقى في دلوقتي بروجرامز بتقيس بعض الكلمات المهمه اللي هي هتقعد تعيدها كذا مره وكذا عيانه تعيدها and this can be measured وتطلع منها نتائج وهكذا. وفي الاخر you are making your conclusions. دايما خلصت بقى الكونكلوجنز، ودايما اتعودوا ان الريسيرش اللي انت عملته هيديك لفيوتشر ريسيرش. Affirming to falsify a hypothesis doesn't prove that hypothesis remains provisional until it's disproved. وهكذا وهكذا، الريسيرش بيطلع ريسيرش وراه والريسيرش بيطلع ريسيرش وراه وبيلدينج عليه. This is how scientific research is going on. بالظبط زي اللي احنا شايفينه قدامنا. You made an observation. والله البتاعة دي شكلها بونبونية. لما تيجي كده نجرب. ايه ده؟ طلع زي كلام. طب خد يا احمد جرب انت كمان. That's normal. هو ده بالظبط how we are making scientific method in thinking. احنا بصينا شوفنا الولاد AMSRA شافوا situation in Egypt. We made such discussion until we reached those wonderful people in front of me. approach الناس زي ما عمر كان عمال يشرح لكم، وشوفنا ازاي ونفسنا ان احنا ان شاء الله يعني all take place لازم. Because science is a way of thinking much more than being a body of knowledge. طب انت عمال تقول كل الكلام ده، هل انتوا عندكم personal experience ولا اي حاجه في اي حاجه زي ما عمر زي ما يوسف كان لسه بيقول؟ ادينا فاكس شغالين ولا انت واقف كده؟ اول ما جولي الاربع بهوات اللي قدامك دول ويوسف معاهم قالوا لي عايزين نعمل عين شمس ميجا ستودنت ريسيرش اسوشيشن. ايوه
as much as I can. بس اشمعنى بتقولي ليه؟ لقيت السوسه الصغير ده قال لي على فكره حاجه احنا عملنا بابميد وجوجل كيو وبعد كده عرفنا ان ممكن تنجح معانا. So we didn't مش كده مش we جوجل كيو وعرفنا. احنا الحمد لله انا ابتديت الشغل من حوالي 2006. ابتدينا مع وايت ستون بالفوجرتي ومع ميرلاند يونيفرستي. اول حاجه كان مع ميرلاند يونيفرستي ده كان مع NIH مع التروما انجري بريفنشن بروجرام، ده كان من 2005 ل 2011 ورينيود من 2011 ل 2016. ده I didn't mention وده كان اول بدايه مع التروما. بعد كده we have a grant من الفوجرتي International Research Collaboration ومع Vanderbilt University على Understanding the Pathobiology of IBC. وعاملين دلوقتي كونسورتيوم ما بين عين شمس يونيفرستي وبرايفت يونيفرستي وايمو فاونديشن وNYU على الانفلاماتوري بريست كانسر. عملنا الفيروس سكريننج وحاليا بنزود الفيروسز اللي احنا بنبص عليها وستاديد اوريدي الNF كابا بي سيجنال باثويز. عندنا 2 ستودنتس 3 كمال في انجلترا ومعتز ومحمد ساره بيشتغل they are working on translational medical research حاليا في المانيا. We are doing research work مع Memorial Sloan Kettering وهنا they were acknowledging when I visited them, and Dr. Shineo is collaborating on several projects in the United States. At Memorial we met at the faculty and we are talking about some things related to breast cancer in Egyptian women. And this is Porto Cairo. This is one of great friend. Her name is Francesca Guini. Francesca American من أصل يوناني يعني Mediterranean بيبقوا مختلفين. Francesca alone had a fund of $150 million على مدار 15 سنة و 20 سنة اللي فاتت. And she's doing a great work على breast cancer. طيب حلو قوي. وريتنا البروجيكتس طلعتوا publications ولا أي كلام؟ لا. These are some of our publications من 2009 ل 2013 which you can find. They are about now 15 publications للجروب كله موجودين هتلاقيهم على في البريست كانسر مش في التروما. كان بتكلم عن البريست كانسر بس. You can find it on PubMed. وتوك الأورد من ACR San Antonio Breast Cancer Conference اللي كان معمول في جدة the best study. One of the things that I'm extremely proud of with the responsible conduct of research grant اللي احنا خدناه now we are finishing the paper the responsible conduct of research. وعندنا في مايو مينا 2 اللي هو للميديترينيان ريجن عاملين انستيتيوت فور responsible conduct of research. المرة دي واخدين اتقدم 80 واحد من مصر و80 واحد من اليمن ومن المغرب ومن العراق ومن لبنان and we choose about 30 and they choose me like a member of this committee اللي احنا هنجرب الناس هناك. وان شاء الله ده هدف من الاهداف بتاعنا in this institute to come to عين شمس University and we do it in عين شمس University. I'm always proud of this video. انه شغال يدري. Really, you are students with a new vision. Believe me, صدقوني يا أولاد إن we are one world, one people. في الانترناشونال كولابوريشن مش هينفع نقفل على نفسنا. نصيحة خدوها مني، مفيش حاجة اسمها العالم مفتوح على بعض.
Don't worry، ما تخافوش من الكولابوريشن، بس be on solid basis. عارفين انت بتتكلم على اي اساس وبتتعامل ازاي وحاطط حقوقك ايه وواجباتك ايه and do whatever collaboration. ما ينفعش نفضل قاعدين مع بعضينا ونتكلم كده، لا، تعالى مفتوح والمعلومات كل حاجه. اوعوا تفتكروا ان المعلومه مقفوله على حد، المعلومه موجوده بس how to prove it, how to do it. ودايما الحاجه ده بتبقى missing teamwork. The strength of the team is in the members of the team, and the strength of each member of the team is in being a member of the team. Because no one can whistle a symphony, it takes an orchestra. This orchestra flying in front of me is going to play. Because all of us, we want to fly far, so we're going to fly together, not to fly fast and fly alone. So by starting our AMSRA Research Club, we are telling the world, take care. They are coming. Thank you so much. Thank you.